السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي، تحية طيبة لكم. بالنسبة للفقرة ديال اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كومون ميتر أو ميم دينوميناتور، يعني كيف نوحد المقام. بالنسبة لهذا التمرين هذا هو تمرين مقترح من عند التلميذة رميساء فضل الله، تحية رميساء. بيان سور اللي غادي نقول لكم هنا هو يحاولوا أولياء الأمور أنه يتبعوا مع الوليدات ديالهم الدروس. انا كنوصيكم تتبعوا مع الوليدات ديالكم الدروس باش الوليدات ديالكم يمشيو مزيان ان شاء الله باذن الله، ونتعاونوا نديروا ليد في ليد ان شاء الله باذن الله ونرتقيو بالمستوى على بركه الله. هذا التمرين هذا بالضبط هو تمرين يقدروا يلقاو فيه الوليدات صعوبه. انا غادي نشرح الهدف من التمرين، وطبعا الشرح سوف يكون كما جرت العاده باللغه العربيه واللغه الفرنسيه، والتحرير كذلك باللغتين العربيه واللغه الفرنسيه والدارجه العاميه، باش تكون الامور ببساطه وبسلاسه. بالنسبه للصعوبه اللي كاينه في هذا التمرين هو انه ملي كنطرحوا السؤال ماتر او ميم دينوميناتور، يعني وحد المقام، الخاص طبعا بالاعداد التاليه لي فراكسيون سويفون ديال الكسور اللي كاينين عندنا هنا 3 سور 4، 3 على 3 على 4، 1 على 7، 3 على 5. بيان سور لو دينوميناتور، السؤال هنا قاصدين به لو دينوميناتور، وهذه هي نقدروا تكون تا انتروديكسيون للحويجات اللي جايين دابا. ملي كنقولوا الدينوميناتور راه هو المقام، يعني هنا العدد 4 والعدد 7 والعدد 5، لو نومبر 4 لو نومبر 7 et le nombre 5. C'est le dénominateur. Donc l'objectif de cet exercice bien sûr، الهدف من هذا التمرين، شنو باغي هذا التمرين؟ انك ترجع ليا هاد العدد 3 على 4 والعدد 1 على 7 والعدد 3 على 5 عندهم نفس المقام. دونك كيفاش غادي ندير؟ الا كنتي ولي امر متبع معايا دابا مزيان سي بون، باش توضح لوليدك الفكره اكثر وتقدر تعاود تعطي امثله اخرين. داكشي علاش خاصنا نتكونسونطراو في هذا المثال، راه تقدر تعاود معاه وتشرح ليه ويفهم مزيان. دونك غادي نجيو للاعداد، ها هما الاعداد هكا 3 على 4. انا نعطيكم الاخطاء اللي كترتكب واللي يقدروا ما يكونوش عارفين الوليدات، يعني ما ضابطينش المفهوم، وهذا شيء عادي، شيء عادي جدا، يعني بالممارسه كتولي الخدمه مزيان. كناخذوا العدد 3 على 4، ها هو 3 على 4، هذا هو العدد 3 على 4 هو الاول. غندير هنا لا ملتيبليكاسيون، الضرب. كيفاش غنوحد لهم المقام؟ كاين بزاف ديال الطرق، يقدر يكون مضاعف اخر. المهم دابا المقام اللي كاين هنا هو 4، والمقام اللي كاين هنا 7، والمقام اللي كاين هنا 5. كنضرب المقام في المقام الاول في المقام الثاني، يعني كنضرب هاد الربعه هذه في المقام اللي كاين الاخر في المقام اللي كاين هنا، المقامات كاملين. وفي البسط الفوق نفس العمليه، هنا في 7 استغفر الله استسمح، وهنا في 5، يعني كيولي عندي هذا الشكل التالي. دونك تساوي هنا بيان سور خاصكم ديروا العمليه الحسابيه، 3 في 7 في 5 شويه لك، 3 في 7 طبعا هي 21، وغادي نعاود 3 في 7 21 باقي 1 et on va multiplier par 5. من بعد نعاود نضرب في 5، 5 في 1 5، 5 في 2 5 fois 2 10. دونك غتولي عندي هنا 105. المقام الموحد شنو غادي يكون عندنا؟ هو 4 في 7 في 5، غيبقى يتعاود دائما 4 في 7 هي 4 fois 7، دونك غتعطيني سي 28. من بعد هاد 28 هادي اون فالي ملتيبلي بار 5، هي 4 في 7 في 5، دونك غنضرب في 5، 5 في 8 40، دونك 5 fois 8 سي 40، ها هو 4، 5 fois 2 هي 10، 5 في 2 هي 10، ولكن راه عندي 4 ما تنساهاش هي 140. دونك غيولي لو دينوميناتور هو 140. انا حصلت على الاولانيه. دونك هنا الخطا اللي كيديروا الوليدات، هاد العدد اللي كتبتي هنا ما كيكتبوش هما هنايا كاع، فهمت؟ كل واحد كيفاش كيبدع. خاصك تقول للوليد العدد تضرب فيه في البسط وفي المقام. On va multiplier le dénominateur et le numérateur par le même nombre non nul. سوف نضرب البسط والمقام في نفس العدد الغير منعدم، يعني يخالف صفر.
يعني بالدارجه العاميه نمشي للبسط والمقام نضربهم في المقامين الاخرين بجوج وفي البسط والمقام. باش نفهموا اكثر نجيو لهاد 1 على 7. دونك 1 سيتيام. ها هي 1 على 7 عندي غندير فيه هنا غندير 7 فوا. فاش غادي نضرب 1 على 7؟ ديما تنبدا من المقام. 7 فوا 4 ها هو 4 و 7 فوا 5 ها هو 5. دونك هنا الفوق 4 فوا 5. الوغ غادي تعطيني 1 في 4 في 25. دونك سي 20. دابا هنا 7 في 4 في 5 راه هي هذه 7 في 5 في 4 بحال 7 في 4 في 5 كاملين نفس النتيجة، لأن 5 إلا ضربناها في 7 وضربناها في 4 راه بحال إلا ضربنا 5 في 4 في 7 راه بحال إلا درنا 4 في 7 في 5، لأن الضرب عملية تبادلية. كنقدر ندير لا بيرميتاسيون، نقدر نبدل، يعني تبدلهم كما بغيتي كتبقى نفس النتيجة. دونك حتى هنا غيكون عندنا 140. وهذا كان هو لوبجيكتيف، انني نلقى 140 هنا و140 هنا، ها هو ولا عندي نفس المقام. دونك بيان سور كان هذا هو الهدف، ماتر او ميم دينوميناتور، يعني غيدوير او ميم دينوميناتور، وحد المقام نولي نشوف مقام واحد، هنا 140 وهنا 140. دونك اوتوماتيكمون هنا غادي نجيو لهنا لوبيراسيون. حاولت انني نقلب على شي ميثود ديال سامبل ودرت بحال هكا. دونك عندي هنا 3 سور 5 فوا 5. تبع معايا 5 فاش مضروبه فوا 7 و 7 فاش مضروبه فوا 4. دونك هنا 7 وهنا فوا 4. كما كنقول لتلامذي ديما غادي يوصي ولدك الله يرضي عليك، وتا انت ولدي وبنتي اللي كتفرج، ديما منين كنبدا من الدينوميناتور من المقام. عندي انا 5 فوا 7 فوا 4. دونك كتبتي هنا 7 فوا 4 حتى الفوق غدير 7 فوا 4. راه غير غتعود غتولي تجيك ساهله. 5 فوا 7 فوا 4، 5 فوا 7 5 فوا 7 فوا 4 بحال 5 فوا 4 فوا 7 بحال 4 فوا 7 فوا 5. دونك كتعطينا 140. راه ديجا حنا حاسبينها. دونك كتبقى لينا 3 فوا 7 فوا 4. غنحسبوها بيان سور هنا et on va trouver. دونك عندنا هنا 7 درنا 3 فوا 7. 3 فوا 7 هي 21 فوا 4. 21 فوا 4 21 فوا 4. هاي هنا 3 فوا 7 هي 21. 3 في 7 هي 21 في 4. دونك غنضرب في 4. 4 فوا 1 هي 4 جو ميكسكوز. 4 فوا 2 هي 8. دونك غتعطيني 80. ضروري هاد الشيء، هاد لابارتي هادي ديال غيدوير او ميم دينوميناتور كتعاود بزاف ديال الحوايج. باللي غنبغيو نديرو غتكون لا كيسيون هي غونجي، يعني رتب. ملي غنبغيو نرتبو الاعداد الكسريه فاكيد اننا خاصنا نكونوا نميتريزيو مزيان هاد القضيه هادي. ندوزو دابا ليكزامبل بي، ندوزو لعند لي نومبر او لعند لي فراكسيون بي، يعني عند الكسور ديال بي. دونك دو ميم غادي نمشيو بنفس لا ديمارش. غتقارنوا الوليدات يوقفوا ويديروا بوز ويحطوا هاد الاعداد هادو ويحاولوا يديروا لا ميم ميثود ويشوفوا النتائج يقارنوها دابا معايا انا غادي نخدمها. دونك الامر كيبقى باليد ديال اولياء الامور. كما قريت في واحد التعليق هنا، انا غادي ندير لينيسياتيف دائما، وفيما غلقى الفرصه سانحه ان شاء الله باذن الله انني غادي نسجل الفيديوهات الوليدات الصغار بالخصوص باش يمشيو مزيان ان شاء الله باذن الله، ويكونوا هما لا باز وهما القاعده الاساس، واننا نستغلوا هادشي هذا على اتم وجه. من بين احسن المحتويات التعليميه اللي شفت هي المحتويات التعليميه اللي كاينه في الجزائر، يعني كاقبال بغينا حنا نوصلوا لهذاك لو نيفو ونكونوا احسن. كان السبب هو بعض الاساتذه انهم غيروا من واحد المنظومه او لا غيروا من واحد الفكر. اساتذه حنا بغينا نكونوا احسن. كيفاش غادي نكونوا احسن ان شاء الله؟ مع احتراماتنا طبعا للشقيقه، وانما هو طموح اننا نتعاونوا اولياء امور واساتذه كذلك، وغادي يكون عندنا شي حاجه اللي هي راقيه ان شاء الله باذن الله. دونك غادي نمشيو لهنا 1 على 11، وانا ارتحيت انني نخدم مع هذا المستوى هذا بالضبط، لانه لا بنا الاساس واننا نكونوا طالعين. لان عوال كنقول انه كاينين اولياء الامور اللي غادي يساعدوا في هذه المساله هذه بزاف، وما كرهناش انها تكون الاستفاده كبيره وكبيره جدا ان شاء الله باذن الله.
وانه يكون الاستمراريه الى المستويات القادمه ان شاء الله باذن الله. دونك هنا بغينا نديرو عاوتاني il faut mettre au même dénominateur ou bien comment on va réduire au même dénominateur، يعني كيف سوف نوحد المقام. عندنا هنا سي 9، عندي هنا 9، عندي هنا 10، عندي هنا 11. tout simplement on va multiplier 11 par 10 et 10 par 9. voilà هذه هي لا ميثود. donc on va écrire عندي هنا 1 fois وهنا 11 fois. 11 فاش غادي نضربوها؟ شوف معايا الفلاش اب fois 10 نكتبوها بالروج ياك باش تبقى باينه. دائما توجور اون كومونس بار لو دينوميناتور، يعني كنبدا من المقام. دونك هنا غتكون فوا 10 وهنا غتكون فوا 9. وبيان سور نتوما هادشي هذا انا كنديرو في البرويون، يعني ما ديروش بحال هكا، ولكن مع الامثله غيولي الوليد ديالك انا كيخدم كيجي كيحط مباشره. الفوق غادي نعاودو 10 فوا 9. توجور اون مولتيبلي لو نيميراتور اي لو دينوميناتور بار لو ميم نومبر. هنا لي كالكول فا تيتر سامبل، حيت عندي 10 في 9 في 1. 10 في 9 هي 90، سي 90 هي 90، وغتبقى عندي 11 في 10 في 9. هذا 11 في 10 في 9. دونك باش تجي نضرب 9 في 10 ولا 11 في 10 اللي بغيتي. دونك 11 في 10، 11 في 10 باش تجيكم ساهله في لي كالكول. عندنا هنا 11، دونك غنخليو 11 ونزيدو 0 ديال 10، دونك غتولي هي 110. من بعد ما ضربنا 11 في 10 غنعاودو نضربو في 9. دونك اون فا مولتيبلي بار 9. 9 fois 0 c'est 0, 9 fois 1 c'est 9, 9 fois 1 c'est 9. Donc غتكون هي 990. 990. Voilà. Donc on va commencer. Alors غنجيو لهنا غنبداو 7 fois et 10 fois. Bien sûr, on commence par le dénominateur. Dénominateur. On commence نبدأ par le dénominateur بالمقام. Le dénominateur فيه 10. Donc هنا contient 10. Donc automatiquement 10 انا راه في 10. عندي هنا 11 وعندي هنا 9. Donc on va multiplier par 11 fois 9. الفوق aussi par 11 fois 9. Donc automatiquement غادي يكون عندنا le résultat final هو 10 في 11 في 9 راه بحال 11 في 10 في 9 راه بحال. دونك غتبقى هي 990 990. باسون دابا عندنا هنا 7 في 11 في 9. دونك عندنا 7 فوا 11. دونك غنضرب 7 في 11 غادي تعطينا 77. 7 في 1 7، 7 في 1 7. من بعد 7 فوا 11 فوا 9. دونك خاصني نعاود نضرب فوا 9. دونك بيان سور سي 9 فوا 7 سي 36. 9 فوا 7 حتى هي 36 راه هي 36، ولكن راه عندي هنا 6. دونك غتولي 63. الا زدنا عليها هاد 6 هادي غتولي هي 69 هنا. دونك غتكون عندنا هي 690. فوالا. دونك هنا درنا غير ملتيبليكاسيون، غير عمليه ديال الضرب ساهله. باسون دابا لو ديرني اكزومبل. جيسبر ان يكونوا الوليدات كيفهموا. دونك هنا الله يرضي عليكم حتى بالنسبه لاولياء الامور يبقاو يعطيو الملاحظات ديالهم. الوليد الا فهم تخبرني انه فهم في التعليق بيان سور. من جهه كترتفع لودونس ديال لا فيديو باش انها كتوصل على التلاميذ بزاف، من جهه اخرى كنعرف انا ان هذا الشيء هذا واش خاصني نزيد نخدم فيه اكثر او انني ندوز ونخدم على امثله اخرى مختلفه. دونك 5 عندنا هنا 9 ها هو 9. الا كان 9 كنشوف 9 فاش ملتيبلي فوا 10 و 10 فوا 11. دونك 9 فوا 10 فوا 11. دونك حتى الفوق اشنو غادي يكون عندنا 10 فوا 11. خاص يكون لو ميم نومبر 10 فوا 11 10 فوا 11. دونك سي ايغال 9 فوا 10 فوا 11 10 فوا 11 فوا 9 11 فوا 10 فوا 9 سي باغي سي كيف بحال. دونك غتكون هي 990. 990. غادي ندوزو لهنا 5 فوا 10 فوا 11. دونك 5 فوا 10 5 فوا 10 راه باينه هي 50. دونك 50. من بعد غادي نضرب فوا 11. 1 فوا 0 سي 0، 1 فوا 5 سي 5. تنديرو هنا بوان وغندوزو لهنا 1 فوا 0 سي 0، 1 فوا 50 اولا 1 فوا 5 هي 5. دونك غتكون هي 550. كاينين دي ميثود اللي هما ساهلين تقدروا تحسبوا بهم من غير هكا. دونك هنا هي 550
50. وكان هذا هو لو دوزيام اكزامبل. وبيان سور شوف معايا لو دينوميناتور اللي كاين هنا، دونك راه هو لو ميم اللي كاين هنا وهو لو ميم اللي كاين هنا. هذه هي لا ميثود بور ميتر او ميم دينوميناتور. او بيان اوتر كيسيون غنبقاو غيدوير او ميم دينوميناتور، يعني وحد المقامات. بيان سور هاد لا فيديو هادي غادي تعاوننا بزاف ان شاء الله باش نكونوا بري بالنسبه للفيديوهات الاخرين. كما قلت لكم طبعا المشعل دابا بين يدينا حنايا كاولياء امور وكاساتذه، وانتم كذلك كتلاميذ، باش اننا نرتقيو ونزيدوا لقدام ان شاء الله باذن الله، ويكون عندنا مستقبل زاهر ان شاء الله باذن الله. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا وهذا لو كونتوني يكونوا يستافدوا منه الوليدات. الاستاذ وليد متوكل، موعدنا في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. تحياتي لكم وشكرا.